مرحبا شباب، فيديو اليوم راح يكون مراجعة لجهاز الجالكسي تاب S6 لايت من سامسونج، وهذا هو النسخة المخففة من التاب S6. عندنا مراجعة عليه إذا كنتم مهتمين، وهذا الجهاز تقريبا خليط بين ال S5e والتاب S6. الآن بما أنه اسم الجهاز هو تاب S6 لايت، فشنو الاختلاف عن التاب S6 وشنو الأشياء اللي موجودة على النسخة الأغلى اللي هي التاب S6 وما موجودة على هذا الجهاز؟ الآن من ناحية التصميم ماكو فروقات تقريبا، فالأجهزة كأنه متطابقة، وممكن لون الجهاز يحسسك انه من البلاستيك لكن هو من الألمنيوم نفس التاب S6. ومن الفروقات بين هذه الأجهزة انه رجع منفذ الهيدفون على اعلى جهاز بالتاب S6 لايت، وايضا السماعات اللي على الجهاز ستيريو، لكن عكس التاب S6 والتاب S5e اللي كان عليهم سبيكر على كل جهة، هنا راح يكون عندنا سبيكر على كل جهة مع التاب S6 لايت، لكن يبقى صوت الجهاز ممتاز بالنسبة لسعره. وبالنسبة للبطارية والشحن، فالبطارية نفسها ما تغير حجمها إلى الآن بنفس الحجم وأدائها ممتاز، فوصلت وياي بحدود الأكثر من 12 ساعة من تشغيل الشاشة. لكن الشاحن نفسه سيء، فالشاحن هو بحدود 7.8 واط، وهذا القدرة جدا صغيرة لبطارية بهذا الحجم، يعني الجهاز يشحن خلال 4 ساعات على هذا الشاحنة. الحل اللي لقيته انه بدلت هذا الشاحن بشاحن 15 واط، شاحن سريع ونعم راح يعمل على هذا الجهاز، والآن الجهاز يشحن خلال 2 ساعات و23 دقيقة، ووقت الشحن جدا تحسن. وصراحة أشوفها شيء غريب انه سامسونج يستخدمون هذا الشاحن بهذا القدرة على جهاز بهذا السعر وبهذه البطارية الضخمة. وكان عندي مشكلة مع الشحن انه لما اخلي جهازي على الشحن الشاشة تبقى مضاءة، ممكن صعب تلاحظونها بالفيديو لكن اكو اضاءة على الشاشة. الحل انه تفتح الجهاز بعدها تقفله حتى تختفي، وهذه المشكلة ذكرتها بمراجعتي للجالكسي A10 قبل قرابة السنة، وغريب انه اشوفها الى الان موجودة بالنظام. من الفروقات الثانية اللي لاحظتها انه التاب S6 كان اعرض بحوالي سنتيمتر او ممكن حتى اقل، وايضا شاشة كانت اعرض، مع انه الجهاز اصغر حتى لو بسنتيمتر لكن الوزن زاد بحوالي 50 غرام. ممكن هذا الشيء بسبب الشاشة الجديدة، فالشاشة هي TFT. ولما سامسونج اعلنوا عن الجهاز صراحة استغربت من نوع الشاشة، خاصة انه ال S5e كان عليه AMOLED، لكن بعد ان استخدمتها بكل صراحة ما عندي اي مشاكل وياها. هي شاشة جيدة، نعم ممكن تشوف البكسلات ببعض المرات اذا كنت تبحث عنها، لكن اذا ما راح تقارن هذا الجهاز مع التاب S6 جنبا الى جنب ما راح تفقد اي شيء. أعرف حاليا إنه الشاشة إذا مو أموليد الكل يكرهها بدون تجربة، لكن صدقا الشاشة مو من عيوب هذا الجهاز نهائيا. أيضا خيار الشاشة هو منطقي لما تعرف أنه سعر هذا الجهاز أرخص من ال S5e بتاريخ نزوله، فسعر هذا الجهاز لنسخة الواي فاي بالعراق $375. هذه نسخة ال 64 جيجا بايت ذاكرة مع 4 جيجا بايت رام ومعالج الاكزينوس 9611. هذا المعالج هو نفسه اللي مع ال A51. اوكي، الان عندي رأي او تجربة سيئة حاب اذكرها، واذا ما كنت عايش بالعراق اعتقد انه ما تهمك، والافضل انه تنتقل الى الدقيقة اللي ظاهرة الان على الشاشة. الان لو رحت الى موقع سامسونج بلاد الشام راح يكون عندنا 4 وكلاء لسامسونج بالعراق، معين الفهد، جبال، BCI والوطني. لكن لو سألت اي واحد من هذه الوكالات عن التاب S6 لايت راح تحصل نفس الجواب، هذا الجهاز غير موجه للعراق وما راح يتوفر عندنا. فالوكلاء الرسميين ما راح يوفرون هذا الجهاز ولا راح يوفرون اي دعم له، لا صيانة لا كفر لا اي شيء، لكن هو متوفر من خلال ضمان شركة ماستر اللي هم مو وكيل لسامسونج. النسخة اللي عندي موجهة للعراق، وكود النظام الخاص بال CSC هو MID اللي هو كود العراق مثل ما تشوفون امامكم. فكأنه سامسونج اتعمدت انه موفرة الجهاز من خلال وكلاء معتمدين حتى توفر اكثر بعمولات الوكلاء، خدمات ما بعد البيع، تدريب، وكل الالتزامات اللي تكون مع الجهاز. البديل انه الجهاز يباع من خلال شركة ماستر اللي هم اسوأ ضمان بالعراق بالنسبة لأجهزة سامسونج. فببساطة لأنهم مو وكيل سامسونج ما راح يكون عندهم نفس الخبرة بالصيانة أو نفس الوصول إلى قطع الغيار أو حتى الإكسسوارات للجهاز، لأنه حاولت أشتري الكفر اللي أطلقته سامسونج مع الجهاز وما كان متوفر. أيضا هذه الوكالة ما عندهم أي انتشار في العراق، فمتواجدين فقط بالعاصمة بغداد، يعني إذا كان عندك أي صيانة الجهاز لازم يرجع لبغداد. الأسوأ من كل هذا أن الجهاز يباع بأعلى من سعره، فالجهاز بأمريكا حاليا 350 إلى $340، واكو قانون مثل قانون نيوتن انه اذا جهاز سامسونج يباع بامريكا بسعر معين راح يكون ارخص بالشرق الاوسط وخاصة بالعراق، لان الضرائب شبه معدومة مقارنة بامريكا، وايضا مستوى دخل الفرد اقل، فمو منطقة انه الجهاز يباع مع اسوأ ضمان وخدمات وبسعر اعلى.
فالموضوع جدا مزعج انه نشوف اللي يميز هواتف سامسونج عن المنافسين اللي هي الخدمات، انه تقدر تشتري كفر من اي مكان، تقدر تشتري حماية شاشة من اي مكان، او تقدر تستخدم جهاز سامسونج لسنتين وبعدها تكون انه متأكد انه راح يكون له صيانة حتى بعد كل هذا الاستخدام. هذا الجهاز راح يكون استثناء. فهذا هو وضع الجهاز بالعراق، هو شيء مزعج وما راح يكون يعني مختلف عن أجهزة الشاومي. وممكن صراحة أجهزة الشاومي راح يكون ضمانها أفضل بمراحل من هذا الجهاز، أو الدعم اللي إلها من ناحية الكفرات وكل هذه الأشياء. الآن نرجع إلى عتاد الجهاز. صراحة استغربت لما عرفت إنه ذاكرة الجهاز 64 جيجا بايت، لأنه توقعت مثل كل أجهزة سامسونج تكون النسخة الموجهة للعراق 128 جيجا بايت، لكن هذا الجهاز راح يكون استثناء. وأيضا الجهاز يدعم ذاكرة خارجية إذا كان أكو أي أحد يستخدمها إلى الآن. الأغرب هو صراحة 4 جيجا بايت رام على جهاز موجه لتعدد المهام وكل الميزات اللي سوق لها سامسونج. بالنهاية المعالج هو نفسه اللي على ال A51، فتوقعت انه اشوف نفس الرام ونفس الذاكرة متواجدة على هذا الجهاز، يعني على الاقل 128 جيجا بايت ذاكرة مع 6 جيجا بايت رام. بالنسبة لأداء الجهاز فجيد إذا خليت توقعاتك معقولة، فنعم ممكن تواجه لاج أو فريمات تسقط ببرامج تويتر أو حتى بالاستخدام. في بعض المرات إنه لو فتحت قائمة تطبيقات جانبية ممكن تلاحظ إنه تاخذ ثانية أو ثانيتين حتى تفتح. غير هذا الأداء راح يكون جيد. أيضا واجهتني مشكلة قررت إنه أضيفها للمراجعة. بالبداية قررت إنه ما أذكرها، لأنه إذا ذكرت عيب بجهاز بدون إنه أصور هذا العيب التعليقات راح تبدي بنظرية المؤامرة، تعرفون تعليقات اليوتيوب. المشكلة انه الجهاز ينطفي لوحده، يعني استخدمه فجأة يعيد تشغيل نفسه، العملية تطول حوالي دقيقة، فما لحق انه اروح اشغل الكاميرا اشغل الاضاءة واصور المشكلة. لكن هذه المرة اجيت استخدم الجهاز ولقيته معلق بهذه الطريقة، وهو مو مطفي بالكامل لكن ما يقبل يشتغل بنفس الوقت. الطريقة الوحيدة اللي اشتغل انه ضغطت على زر خفض الصوت وزر الطاقة بنفس الوقت وعاد تشغيل نفسه وكانت طبيعية. أتوقع أنه تنحل بالتحديثات، المشاكل طبيعية ببداية إطلاق الأجهزة، لكن شيء غريب صراحة على أجهزة سامسونج ما متعود عليه. الآن بما أنه ذكرنا النظام، فشنو هي الأشياء والمميزات اللي تقدر تسويها مع التاب S6 وما راح تكون موجودة على هذا الجهاز؟ فباستثناء نظام ديكس فعليا كل مميزات التاب S6 راح تكون موجودة هنا، لكن أبطأ شوية بحكم المعالج والرام. وكل هذه الميزات ذكرتها بمراجعتنا للتاب S6 ظاهر الآن أعلى اليمين إذا كنتم مهتمين. بشكل سريع خلي أذكر بعضها. فأكيد القلم وكل حركاته اللي هي أيضا راح تكون مشابهة لحركات قلم الجالكسي نوت 10، فتقدر تكتب ملاحظات بسرعة من خلال تطبيق سامسونج، تلون الأشياء المهمة، أو حتى أنه تضيف تسجيل صوتي من ضمن الملاحظات. وتقدر تستخدم نفس القلم بقص ولصق الصور على الملاحظات، من مثلا تقص الصورة من جوجل تلصقها بداخل الملاحظات. أيضا تقدر تحول الملاحظات إلى نص فعلي سواء كانت الكتابة بالعربي أو الإنجليزي. فمن ناحية الملاحظات الجهاز ممتاز، فعلا ممتاز من ناحية أخذ الملاحظات إذا تقارن سعره بالمقارنة مع المنافسين، خاصة أنه القلم هنا راح يكون مجاني مع الجهاز من ضمن الملحقات، وما تحتاج أنه تشتريه مثل الآيباد 7. القلم يتخزن على جانب الجهاز بمغناطيس وجدا جدا ثابت، واحد من أثبت الأقلام اللي جربتها على أي تابلت. أيضا عكس اللي موجود على التاب S6، هذا ما راح يحتاج شحن، فهو يستخدم تقنية أقلام واكوم. أيضا موجود ميزات ثانية مثل الآب تري اللي يوفر وصول سريع للتطبيقات اللي تدعم تعدد المهام بمختلف الطرق، فتقسيم الشاشة أو الإطار المنبثق إلى حد 5 تطبيقات بنفس الوقت، وكل حركات سامسونج الثانية اللي متعودين عليها. ونعم دائما تسألون عن تسجيل شاشة، فراح يكون موجود تسجيل شاشة على كل النظام بهذا الجهاز. من ناحية مميزات النظام الجهاز مليان حركات وما راح تفقد أي شيء تقريبا من المميزات اللي موجودة على التاب S6. أيضا من ناحية الألعاب أعرف أنه متعودين نشوف أداء الألعاب بكل مراجعة، لكن ما راح أذكر أي شيء عن الألعاب بهذه المراجعة لأنه راح أسوي فيديو منفصل ونقارنه مع الآيباد 7، لأنه هذه الأجهزة جدا مشهورة بمحبين الألعاب وببجي وكل هذه الأشياء. وأخيرا الكاميرات، فالأمامية متواضعة 5 ميجا بكسل والكاميرا الخلفية 8 ميجا بكسل. أنا صدقا ما عندي أي استخدام لها غير أنه كنت هذه الفترة أستخدمها لتصوير المستندات والأوراق لدراسة إلكترونية حاليا، فأتوقع أنه هذا هو الاستخدام بشكل عام لكاميرات الأجهزة التابلت. وممكن الشيء الوحيد اللي راح يكون مفيد مع هذه الكاميرا أنه يكون عليها فلاش، لأنه هنا ما راح يكون فلاش، لكن بكل الأحوال أنا صراحة ما أهتم لكاميرات أجهزة التابلت. فهذه هي الكاميرات. وهذا هو التاب S6 لايت. هذا الجهاز يختصر هواي من وضع سامسونج لآخر سنتين. شركة أبدا مو تنافسية، كأنه يشوفون أنهم هم الوحيدين اللي يصنعون هذا النوع من الأجهزة، بقية المنافسين هم ولا شيء. ممكن هذا الشيء
صحيح إلها درجة ما، لأنه حاليا مثلا الجهاز المنافس من هواوي ما متوفر بأغلب الشرق الأوسط أو أغلب دول العالم، اللي هو الميت باد الفئة المتوسطة مع معالجة 810. لكن موجود الايباد 7 اللي هو قيمة ممتازة، وأيضا سعره أرخص، سعره حوالي $280. فصراحة ما أعرف ليش هذا السعر العالي. والشيء المزعج صراحة أنه أنا متأكد أنه بعد أسبوعين أو حوالي شهر هذا الجهاز راح يكون سعره $320 أو حدود $330، لأنه هذه هي سامسونج، دائما تكون أسعار الأجهزة ببداية إطلاقها جدا عالي بشكل غير منطقي، بعدها ينزل بشكل غير منطقي أيضا. يعني شوف أنه 15% من سعره خلال شهر أو أقل. ما أعرف ليش ما من البداية يكون هذا السعر حتى يكون تنافسي أكثر مع الايباد 7، وهذه هي الطريقة الوحيدة أنه يكون منافس للايباد 7. وهذا هو الجالكسي تاب S6، جهاز جيد للملاحظات، للألعاب أكو أفضل منه، وهذه هي مراجعتي له. شكرا لكم على المشاهدة. إذا عجبك الفيديو خلينا لايك، اشترك بالقناة إذا ما اشترك. شوف فيديو قادم إن شاء الله.